راه الحكومة دايرة مع وزارة الداخلية الشغل اسلاميه، الفرائض اسلاميه، فرائض اسلاميه، السنة الدبلوماسيه. كيفاه؟ السنة الدبلوماسيه. راك تشوف هذاك الروشي لو لهيه، اضربني به للراس يرحم والديك. السنة الدبلوماسيه، حقوق الانسان. شنو مواصفات الزوجة المستقبلية ديالك؟ الزوجة المستقبلية خصها تكون، فهمتي، بنت الناس، فهمتي، داكشي ديال الدار وداكشي، فهمتي، وتكون خدامه، فهمتي، تعاونك على الزمان، تكون بولادة فيها اللي ولد انا. يا إلهي، ما هذا؟ إنها معزة. غريبي، كيفاش كتشوف داعش؟ كيفاش تنشوف نعيش؟ كيفاش كتبان لك داعش وداكشي اللي كديرو؟ تنتمنى نعيش مرتاح، وخصنا المادة ما عندناش. اما بالنسبة لداعش؟ شوية القضية حركة عيانه. داعش عندها الحركة عيانه. حركة شوية عيانه وهذه. عارف بالضبط زعما شنو هي الاعمال اللي كتقوم بها داعش؟ عارف الاعمال، ولكن وهذيك الاعمال اللي تنعملوا حنايا دابا ما تنوصلوش ليه. يرحم بابا. ما تنوصلوش لهذيك الاعمال اللي بغينا حنايا دابا هاد الساعات. بالنسبة لك داعش، انت كدوي على داعش التنظيم اللي موجود في الاراضي السورية. تنتمناو نعيشوا ويعيشوا حتى هما. راك تشوف هذاك الروشي لو لهيه، اضربني به للراس يرحم والديك. اختي هنا، اختي كتكريسه، انا تكريسيت، هاد البلاد خسرات، عاش الملك، عاش الملك. شوف هاد البلاد خسرات، عاش الملك. انا الدولة كاملة شفاره، وعاش الملك. هذه ماشي شي frottoir. كاين غير الله والوالدين والرسول، وعاش الملك. انا هاد البلاد تكريسيت، انا تكريسيت ومشيت بغا نديكلاري، خادوا لي البوليس حق، ولكن البوليس، عاش البوليس، عاش الامن. يقول الصح ويكين في الزطله. نقول علاش كندير من نيتي، وعاش الملك، وعاش الملك. انا الوزارة الشفار بن كيران كيشفر، الحكومة كتشفر، الدولة كتشفر. تقلب في الفيستا وتزيد تهضر، ما تحشمش اخي، حركي اخي. السياسة الداخلية لهاد البلاد، الشعب اختي جوعونا، داروا فلوس، داروا العاقه، داروا المال، علاش عاقوا علينا؟ علاش انا فقير؟ شوف انا متواضع، انا شوف انا كاين غير الله. شبيه يخرط هاد السيد؟ كاين غير الله. شوف كاين الناس الضعفاء، كاين الناس المساكين. هذيك العام خديت ب 16، هم ولاد دربنا يقولوا لك خديت ب 16 ولا لا؟ خديت ب 16 هذاك العام وعلقتو وذبحتو، عرفتي كيخرج وزرك كيساندوني، وغنشري الحولي ان شاء الله. ومن غنشري الحولي ان شاء الله الا بغى الله. واللي بغيت واحد الكلمة بغيت نقولها لك حق اختي، وسمحي لي نهضر على خاطري ماشي بزاف. واخا دابا هاد الحولي هذا اش كياكل؟ راه كيكذبوا عنا، هاد الحولي كياكل داك الشيء اللي كنلوحو حنا، جلوف ديال الليمون، جلوف ديال التفاح، جلوف ديال البنان، جلوف ديال الاناناس، ويزيدوا علينا. حولي كياكل la poubelle ديالنا ويزيدوا علينا في الثمن، حشومه. الله اكبر عليك، ايه الحلاوة دي، ايه الحلاوة دي. حشومه اختي. المرجو من البياعه والشرايه يتعاطفوا مع الناس اللي ما عندهاش، بحال يتيم. دابا انا يتيم، اش بغاوني ندير؟ بغاوني نمشي نخطف؟ وانا المرجو، انا المرجو كنتمنى، وسمحي لي يا اختي وسمح لي يا خويا، والاذاعه حتى هي تسمح لي، كنترجى من الله، كنترجى من الله سبحانه في بلاصة الحولي نشري حولي نذبحو ناكل ما كلتو، ما نقولش مع، نقول هو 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 هو. نعم، انها المخدرات. شنو بغيتي تكوني فاش كنتي صغيرة؟ شنو كنتي كتحلمي تكوني؟ اختي كنت كنحلم نكون اميره. السلام عليكم. بعد هي الاولى، نقسم بالله تنقول الحق، حق الله العالي العظيم، وقل قال الله، وقل قال الله، وقل قال الله العالي العظيم، والمصحف الله يحميني ويبصرني حتى نقول الحق. دي اشكال تخلفوها. فيسبوك رياضة ممتازة، رياضة ممتازة، رياضة ممتازة معتبرة. كيحبها، كنحبها من الطفولة ديالي في l'école ديالي، بعيدا عن ال football وعن ال full contact وعن ال gym parkour. رياضة معجب بها بزاف من الطفولة ديالي، وانا مربي بها على العائلة ديالنا وكلشي. انا معجب بالرياضة ديال الفيسبوك، معجب بها بزاف من الطفولة ديالي وانا مربي بها. كتعجبني عن باقي الرياضات كالفوتبول كالفوكونتاك وكالجيم باركور، الجيم باركور، الجيم باركور، الجيم باركور. العنب. انا معجب بها بزاف، كنمارسها يوميا 3 jours في la semaine. كتعجبني بزاف. هذا هو الشيء اللي خلاني انا من الطفولة ديالي نلعب هذا الرياضة. وهذا الفيروس اخويا اللي قتل الناس راه حنا خايفين منه لا يقتلنا اخويا. هذا الفيروس هذا كيقولوا لي تيجي على غفلة. Oh my God. اش كيقولوا لي اكسفانزا ياك ديال X 1 N 1. هو انت قلت ايه انت ولا عملت ايه انت ولا انت قلت ايه ولا عملوا لك ايه انت؟ X 1 N 1. هاد X 1 N 1 اخوتي ها قالوا لي مرض واعر، قتل شحال من واحد، قتل واحد السيد تا هو دربنا هاد الايامات تا هو قتل الناس بزاف هاد الايامات. هاد المرض قالوا لي مرض واعر. يا ربي يا ربي يا ربي الا كنتي كتسمعني لا تسلط علينا هاد المرض في المغرب، راه عندنا الناس كيصليو الجمعة ديما. ما كنصليش الصراحة. صراحة ما كنصليش. واللي بغيت نقول لك اخويا عاوتاني هاد المرض هذا، هاد المرض هذا راه ما عمرو غيوصلنا، راه بلد امين كيصليو فيها الناس، كيصليو فيها. اي والله يسمح لينا، كنتمناو نوليو نصليو وصافي، الله يهدينا. ولكن يقدر يوصلنا. علاش؟ علاش يقدر يوصلنا هاد المرض لهاد البلاد ديالنا؟ علاش؟ وعلاه فهمني. حيت كاينين معانا المرض، غنقدروا نمرضوا حتى حنا. والمرجو اخويا من الله يشوف من حالنا، الله يبعد عنا هاد المرض اللي كيقولوا ليه اكشوا اكنوا. كيفاش كنحمي راسي من هاد المرض هذا اخويا؟ انا كي كنفيق راه مرتي واقفة معايا، نتوما دايرين معايا الاستجواب راه هي مرتي حدايا. كي كنفيق كنقي بصله وكناكلها، كناكل بصله مرتي ولا لا؟ يا عمري. على الصباح انا كنصح اي واحد ياكل البصله، حيت البصله antibiotique للذات. À garantie 100%. ماشي مطيشه، البصله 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 antibiotique للذات. كنفيق كنشد البصله كتقرد عليا المدام، كنديرها في طبسيل مع العسل الحر وكنضربها على الريق. هذا هو الدواء ديال هذا المرض اللي كدويو عليه. الناس تداوي راسها، ماشي الناس كتسمع الامراض وكتسمع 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 وكتسمع. واحد كيسمع الامراض وواحد كيسمع كتا، شاد كارو كيكمي فيه، شاد هادي كيدير فيها. يقول الصح ويكيف في الزطله. لا، خصنا نازرو نساعدوا بعضياتنا. هذا المرض هذا اللي كدويو ليه عليه راه مرض دار boom في العالم كامل. هذا المرض كلشي كيهضر عليه. سبحان الله يا خويا، سبحان الله، راك دقتك في الباب الصواب يا بعيد. هذا المرض هذا مرض خطير، كيضرب بنادم كيطلع لك السخانه من رجليك. السخانه كتطلع لك من رجليك غدا وكتطلع حتى كيموت به بنادم. مات به السيد ولد دربنا ونموت به حتى انا. يا لا بابا. ولا الاعمار بيد الله. انا ما بتقتلني لا اكس فانزا لا اكس وانزا لا اكس فا، قتلني مولاي انايا. على المرجو المرجو المرجو. ولاش غادي نقول لكم وتسمحوا لي نشريوها الكبابط ولا بغات تجي اكس فانزا الطيور تجي. والله غير على بالك مني ذاك دوخني انايا، تبان لك شغل كاع ماكش عايش معانا على بالك. فاش كنتي صغيرة شنو كنتي كتحلمي تكوني؟ اختي كنت كنحلم نكون اميره. يا قلبي قلبي قلبي. كنت كنحلم نكون اميره. زعما صح؟ بالحق مازال ما تعرف ربي شنو يكون مخبي ليا، نقدر نولي اميره. علاش لا؟ ما نستاهلش. يا الحامضه. اميره، نكون اميره عايشه في شي قصر يكون زويون وحق الله.